أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن ومن شر غاسق إذا हाँ وقب क्या हुआ दोबारा पढ़े। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. शाबाश बहुत अच्छा बेटा। قل أعوذ برب الفلق। قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر ما خلق شر شر من شر ما خلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب। ومن شر حاسد إذا हाँ حسد आपकी तवज्जो कहाँ है। ومن شر ما خلق नहीं आप कहीं और तवज्जो है मुतवज्जो है। आप ومن شر غاسق إذا وقب जी तवज्जो से पढ़ रहे तवज्जो से। ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد आपकी तवज्जो कहाँ है। ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد